بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا وعدنا الله قالوا وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن لقد كان لهم في رسول الله
ولما من المؤمنين فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر فمنهم من
من المؤمنين من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خير لك من الأولى والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى
فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.